الإنسان يجب أن يفرز أصحابه، وأن يختار الأصحاب الذين يعينونه على طاعة الله جل وعلا، وأن يترك ويبتعد عن الأشخاص الذين يبعدونه عن الله جل وعلا. هناك قاعدة أيضا جميلة، يقول مقياس تستطيع تقيس فيه الناس. قال: الصديق الصالح هو الذي تستحي أن تفعل معصية أمامه، وصديق السوء هو الذي تستحي أن تفعل طاعة أمامه. هذا مقياس يفرز لك الناس. بعض الأصحاب لو تريد أن تقول تعال نصلي، تقولها وأن تشعر أنك فيها ثقل، فمعناها أن هذا صديق سوء. وبعض الأشخاص لو قلت تعال لنفعل معصية تخشى من ردة فعله، فهذا معناه أنه صديق صالح. الإنسان يختار أصحابه، لأن أحيانا شخص واحد قد يخرجك من الطريق ويجعلك في أسفل سافلين. وذا قال الله جل وعلا في سورة الكهف، قال: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. هذا من تقوى الله. من تقوى الله الإنسان يختار الأشخاص الصالحين. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. طب لاحظ هنا الآية تتكلم بصيغة الجمع. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ثم لاحظ الانتقال هنا، قال الله جل وعلا: ولا تطع، ما قال من أغفلنا قلوبهم، ولا تطع من أغفلنا قلبه. ماذا استخلص العلماء من هذا؟ من هدايات هذه الآية أن الإنسان قد يكون مع الجماعة الصالحة، مع أهل الهمم العالية، مع الأتقياء، مع الصالحين، ومع الناجحين. ثم يأتي شخص واحد ويخرجه من الطريق. قال: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. حتى في أمور الدنيا أحيانا الإنسان يكون مع ثلة ناجحة متميزة متفائلة وتعمل، لكن سبحان الله يأتي شخص ويخرجه من الطريق. يؤكد هذا المعنى ما جاء في سورة الفرقان، أن الله جل وعلا قال: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا واحد لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. إذن هو كان على الطريق الصحيح، وصل الذكر الطيب، كان سيسير على الطريق الصحيح، لكن أتاه من أتاه هذا الشخص وأخرجه من الطريق. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. كان الشيطان الإنساني خذولا. فصاحب القصة التي في سورة الصافات نجا من الرجل السيء، أما الثاني فهلك مع صاحب. الإنسان يختار أصحابه بعناية، هذا من تقوى الله جل وعلا. ولذلك حتى في همتك وفي اختيارك لمن تقتدي بهم، من أفضل من تقتدي بهم؟ الأنبياء. وأفضل الأنبياء محمد عليه الصلاة والسلام. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. والأنبياء قال الله جل وعلا بعد أن ذكر عدد من الأنبياء قال: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. طيب من أفضل من اقتدى بالأنبياء؟ الصحابة رضوان الله عليهم. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من كان متأسيا فليتأسى بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم، فإنهم كانوا أطهر الناس قلوبا، أطهر الناس قلوبا وأكثرهم علما وأعمقهم فهما.
وأقلهم تكلفا، قوما اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم، لأن الله اختارهم من بين الناس، فهم أطهر الناس قلوب وأكثرهم علم. لن يأتي أحد مثل علم صحابة، ولذلك الضمانة التي تضمن أن تكون على الطريق الصحيح وأن تسير على ما صار عليه الصحابة، ما صار عليه النبي عليه الصلاة والسلام وصحابته. وذاك مسلم وش قال عليه الصلاة والسلام؟ ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قال من هم يا رسول الله؟ قال من كان على ما أنا عليه اليوم أنا وأصحابي. وأيضا قول النبي عليه الصلاة والسلام خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، وذلك يسمونهم القرون المفضلة قرون المفضلة. ولذلك العلماء دائما العلماء الربانيون دائما يربطون فهمهم للكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. قال فهم الكتاب والسنة على فهم السلف الصالح، فالإنسان يحرص على هذا الأمر. ولك أن تتخيل لو أن إنسان جعل مقياسه أنبياء الله ونبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وأنبياء الله وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف سيكون حاله؟ وربط نفسه بالعلماء الذين ورثوا علم أولئك العلماء. وذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم نحن معاشر الأنبياء لا نورث دينارا ولا درهما وإنما نورث العلم، فمن أخذه فقد أخذ بحظ وافر. ابحث عن العالم والعلماء الذين أخذوا علم النبي عليه الصلاة والسلام وورثوا هذا العلم منه، وفهموا الكتاب والسنة على فهم الصحابة، فهم السلف الصالح. ففي ذلك نجاة للإنسان كبيرة في هذه الحياة. والصحابة رضوان الله عليهم هم عايشوا التنزيل، يعني هم رأوا الآيات وهي تتنزل والأحاديث وهي تصدر من النبي صلى الله عليه وسلم، فهم أعرف الناس بمعاني هذه الأحاديث رضوان الله عليهم. فالإنسان يحرص على ذلك.